أهلا وسهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 616. ونحن في يعني في موضوع التعليقات. وأظن أن هذه الحلقة الأخيرة في موضوع التعليقات على تاريخ الخلفاء اللي انتم تسموهم راشدين. واحنا طبعا اضطررنا إلى هذا لأننا نتحدث عن تواتر الصلاة في عهد الخلفاء الفاسقين. آه، قد يسأل أحدكم ماذا عمن يدافع عن الخلفاء الفاسقين، يعني الخلفاء اللي انتم بتسموهم الراشدين. اولا، هم ارتكبوا المظالم الآتية، ارتكبوا أفظع الجرائم بالغزو والاحتلال وحمامات الدم والسبي والاغتصاب والنهب. ولما فعلوا يعني مش بس كده، ثم نسبوا هذا إلى الإسلام، ولأنهم نسبوه إلى الإسلام فقد تحولت أعمالهم إلى أديان أرضية، سنة وتشيع ثم تصوف إلى آخره. وبهذا تحولوا هم إلى آلهة مقدسة. وكما قلنا، أي شعب في الدنيا يكره الذين احتلوه وقتلوا أجداده وسبوا جداته وإلى آخره، إلا المحمديين أو إلا المحمديون، لأنهم يقدسون السنة، يقدس أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأبو هريرة وعمرو وخالد ومعاوية والزبير وطلحة إلى آخره. والشيعة يقدسون عليا وأهله، والصوفيين يقدسون الجميع. لو كان هناك يعني شعب حر حقيقي متفتح سينظر إلى أولئك الذين احتلوا أرضه نظرة عداء، مش يقدسهم. إذن هم في تقديسهم لأولئك الخلفاء الفاسقين ليس فقط يعني ناقضوا القرآن الكريم ودين الله جل وعلا، وإنما أصبحوا يكررون نفس ما يفعلون، سواء غزو خارجي أو حروب داخلية، ويعني يسيرون في هذا النفق حتى الآن. والعالم كله بيتقدم، والعالم كله بيتحول ديمقراطيا، والعالم كله بينظر إلى المستقبل، لكن المحمديين مشدودون إلى الماضي، يقدسون أسفاره أي كتبه، ويقدسون آلهته من خلفاء وأئمة إلى آخره. الكل بيتقدم، وإحنا لسه لغاية دلوقتي بنناقش في اللي عملوا. لغاية دلوقتي لسه الشيعة والسنة بيضربوا بعض بالجزم عشان خاطر علي ومعاوية. ويمكن واحد غربي لما يسمع كان يفكر ان علي ومعاوية يعني يتنافسان في الانتخابات. لسه علي ومعاوية عايشين لغايه دلوقتي، والحسين لسه عايش لغايه دلوقتي. آلهة لا تموت. فإذا بهذا الذي زرع هذه الشجرة الخبيثة هم الخلفاء الفاسقون. من يدافع عنهم يكون مثلهم. طيب، حين وقفنا ضد هذا وحاولنا الاحتكام أو نحاول أو نقوم بالاحتكام إلى كتاب الله جل وعلا في إصلاح المسلمين سلميا بالقرآن الكريم، وجهنا بكل أنواع الأذى والاضطهاد. ليه؟ تمسكا بتقديس الخلفاء الفاسقين وتاريخهم وما نتج عنهم من ديانات أرضية. وطبعا هيجي واحد يقول لك طب يعني احنا بنتكلم في موضوع الصلاة، ايه اللي جاب لك الصلاة؟ ما احنا قلنا 60 مرة ان الصلاة وصلت الينا بالتواتر. وصلت قبل ذلك، يعني في عصر النبي وصلت الى النبي بالتواتر من ملة ابراهيم. وحدث وكنا عن منهج القرآن الكريم في التعامل مع ملة ابراهيم المتوارثة والمتواترة. الغلط بيصححه، الصحيح بيسكت عنه، التشريع الجديد بيقوله. بعد النبي ما مات
الجماعة نفس العرب اللي هم اتبعوا ملة إبراهيم حافظوا شكليا على الصلاة، وهم يحاربون بعضهم البعض وهم يحاربون الآخرين. وكان لابد أن احنا نتحدث عن هذا التواتر التاريخي بعد أن بينا منهج القرآن في موضوع الصلاة. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحلقات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.